السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم رايحين نديروا الكاطو تاع توميه. تبعوا معايا المقادير. هنايا عندنا 250 غرام تاع لوز مرحي يرطب خلاص، وعندنا 200 تاع sucre glace، وعندنا مغرف كبيرة تاع زبده، ومغرف قهوة تاع vanille، ونبلو بركة الله. بسم الله، نبداو نحطو اللوز تاعنا، نزيدو sucre glace، نخلطوهم مليح مع بعضاهم. وكاين اللي يرحي اللوز كيما هكا و sucre glace مع بعضاهم، يعاودوا يرحيوهم، وتقدري ديريه كيما هكا بلا ما ترحيه. نحطوا المغرف تاع ال vanille تاعنا ونزيدو الزبده، نصبوا شوية تاع زهر، نبداو دوك نلمو بالعقل. خليوها دوك ترقد شوية، نروحو دوك نديرو الحشوه تاعها. دوك نروحو للحشوه تاعنا. هنايا عندنا 150 جوز، وهنايا عندنا 150 غرام تاع madeleine. تحبوا ديروا les madeleines ولا تحبوا ديروا بسكوي، هذيك الحاجة الاختيار يولي ليكم. عندنا هنايا مغرف تاع كاكاو باه نحيو الحلاوة تاع العسل، وعندنا هنا مغرف زبدة كبيرة، وهذا العسل باه نلمو، واللي عنده طوفيه يلم بها، واللي عنده العسل اللي كاين في الدار هذاك. نبداو على بركة الله. بسم الله. نحطو الجوز تاعنا ونزيدو les madeleines والكاكاو والزبده. بسم الله. صبوا غير بشوية ونخلطوا. دوك نديروهم des boules تاع 15 غرام، نحطوهم في ال congélateur ومن بعد نرجع لكم. شوفوا البنات، دوكا ça y est عملنا اللوز تاعنا والحشوه تاعنا. عندنا هذه la boule تاع اللوز فيها 35 غرام، وهذه تاع الحشوه فيها 15 غرام. نبداو دوك نخدموهم. بسم الله. نحلو اللوز تاعنا كيما هكا، نهزو la boule تاع الحشوه ونلمو هكا. دوك نحطو la fleur تاعنا هكا، نزيدو نعاودو واحدة اخرى. نزيدو نحطو لها ال brillant كيما الاخرى. نكملوهم الكل كيما هكا ونرجع لكم. هاي التوميه تاعنا وجدت، جربوها، ان شاء الله يتنال اعجابكم وشهيه طيبه.